سرقتي قلبي وانا نشوف غير فيك، يا درا حبك اللي لقاني وداني وعماني وما جاب لي اخبار. هل تصدقون أن هذا الفنان خرج من حي شعبي ببوفاريك؟ واش راك شافي على la fac، الكوس، est-ce que كنت عايش كيما les jeunes؟ انت كنا صباح نروح في الكوس، حبينا نسجلوا ما كاش l'argent، ما كاش un local pour les répétitions، ما كان والو. الحكاية الأولى، الظاهرة الموسيقية موكسايب. كيفاش حتى لقيت روحك؟ كي تروح l'Europe déjà pour s'installer c'est déjà difficile. كيف تزوج ببريطانية جميلة وكيف أنجب طفلا أجمل؟ قالت لي where you from، شغل فاقت ف l'accent، قلت لها من l'Algérie. قالت لي قول والله، وانا was like what، شغل خلعتني يهضر بالعربيه، donc هذيك هو الحاجه اللي قربتنا. قولي لي قولي لي قولي لي قولي لي واش اللي في قلبك. الحكاية الثانية، كلاميتي يحكي عن تهميش الشباب وعن كواليس الراب. انتم اصحاب الراب راكم تهضروا ما تعرفوش تهضروا. ماذا عن غنائه للشيطان؟ تكون تصلي في الجامع شوف الشيطان يدخل بيناتنا. اسمي ابليس، متشرفين ايها العباد، قبل ما اكون شيطان كنت مع الملاك. جزائريون يتحدون الحياة بالموسيقى. برنامج احكي حكايتك يأتيكم في الأوقات التالية على قناة الشروق العامة.